وطبعا زي ما احنا قلنا لكم في اول الحلقه ان احنا النهارده بنتكلم عن الزواج والعروسه والعريس والفتى والفتاه وازاي يختاروا. كمان احنا مخصصين بما اننا رايحين النهارده العروسه وبنتكلم عن البنت قبل الزواج او ليله العمر. دايما قبليها بفتره بتحاول برضو ان هي تستعيد رشاقتها او تحافظ على جسمها يبقى بشكل متناسق وبشكل مميز عشان ان شاء الله تبقى لابسه فستان والليله بتاعتها تبقى ليله جميله. وعشان كده احنا معاكم النهارده جايبين لكم ضيفه خاصه جدا دكتوره امال فتحي عبد العزيز، استشاري علاج السمنه والنحاف، عشان تكلمنا عن الاساليب اللي المفروض تتبعها اي عروسه قبل ما تكون ليله زفافها وما تتجهش لاتجاهات خطا. اهلا بحضرتك يا دكتوره اهلا وسهلا. دكتوره امال، نقدر نقول شيء صحي ان العروسه تتفاجئ فعلا ان لازم تخس مثلا 6-7 كيلو قبل ليله زفافها بمفيش اسبوعين 15 يوم 21 ده شيء خطأ تماما ويضر جدا بالصحه. وبعدين حضرتك دايما كل عروسه ايا كانت بتبقى ليله الفرح بتاعتها دي بتبقى زي القمر ملهاش علاقه. ودايما الجمال ما بتبقاش جمال جسد، الجمال ده جمال روح وجمال تفكير. كل واحده عارفه ازاي بتطلع نفسها جميله قوي وازاي تقبل. ياما جميلات يعني ما بيبقوش مفضولين، ياما ناس عاديه جدا بتعرف ازاي تبين نفسها جميله. لكن فكره ان انا العب في الصحه نفسها ان انا اخس 6-7 كيلو قبل الفرح، اصل عامه الفرح ده ما بيتحددش بين يوم وليله، يعني على الاقل قبلها ب3-4 شهور. فلازم تمشي نظام صحي عشان ما تاثرش على صحتها ولا على بشرتها. الاهم من كده ان احنا ممكن تتجوز ويحصل حمل في اي وقت، ويحصل عندها انيميا، يحصل عندها مضاعفات، فبالتالي هيأثر على البيبي. ودي اكتر حاجه بننبه عليها دايما البنات قبل الجواز. يعني انا بقول لهم ان اهم حاجه عند الفتره اللي قبل الجواز تكون ماشيه على دايت صح، مش 100% 200%، لان ده ما يخصهاش هي بس، ده يخص الانتاج اللي طالع. طب احنا عايزين نخش مع حضرتك في الموضوع على طول. ازاي تقدر ان هي خاصه كمان الفتره بتبقى قبل الجواز دي بيبقى فيه ارهاق كبير ليها وتبقى بتخلص اخر حاجات عندها على طول حركه. دي ميزه الحقيقه انها تخليها بتفقد سعرات كتير، فبتلاقي دايما بتستغل الميزه دي بس تمشي على نظام صحي اللي هو النظام المتوازن اللي بيتوفر فيه جميع العناصر الغذائيه اللي بنطلق عليه في علم التغذيه النظام الهرم الغذائي. فلازم تاخد جميع العناصر. يعني واحد بيسمع انظمه ما لهاش علاقه غير ان هي بتدمر الصحه بس، تقول لك ده انا همشي فاكهه بس، يوم زبادي فاكهه او يوم لحوم بس او يوم خضروات بس، بحيث ان هي تخس في اليوم كيلو او 2 كيلو. بيسمى بالنظام الكيميائي. طبعا ده ضر جدا بالصحه. يبقى عندها شحور، هتلاقي شعرها هو، وهتلاقي في نسبه الاسيتون عندها قلت في الدم، هتلاقي في لخبطه في الهرمونات الدوره بتاعتها. يعني ممكن اساسا الهرمون العنيف ده، الرجيم العنيف ده بيأثر على ناحيه التبويض عندها، يعني ممكن يكون سبب في قله الانجاب عندها. هي حضرتك تعمل ايه بالظبط؟ احنا عايزين من حضرتك نظام غذائي يعني يمشي طبعا مع اي فتاه ما عندهاش اي مشاكل صحيه طبعا في البدايه، وفي نفس الوقت تستفيد منه خلال الفتره. هو اي نظام غذائي لازم يتحدد على الشخص نفسه، يعني مش لا ينفع ساره ولا هينفع عبيره ولا هينفع امال. كل واحد ليه في الدنيا مواصفات معينه. يعني النظام الغذائي ده بيتحدد حسب العمر قد ايه، الصحه نفسها، الحاله الاجتماعيه، الحاله الثقافيه اللي عندها ازاي هتمشي عليه، في نفس الوقت الحاله الاقتصاديه اللي هتعرف تمشي عليه ولا لا، النشاط اللي هي بتقوم عليه. يعني واحده قاعده في البيت غير اللي بتشتغل غير اللي عندها كده، الحاله المرضيه بالنسبه لها، او في حاله بالنسبه لها في مشاكل ثانيه صحيه ولا لا، وحسب وزنها. يعني بياخد رجيم، يعني دي حسب سعرات بتاخدها، اللي وزنها 70 غير اللي وزنها 90 غير اللي وزنها 100 وشويه. فالاهم حاجه ان هي دايما تعتمد اكثر، بنخلي كميه من الخضار كتير جدا والفاكهه والزبادي. دول بالنسبه لي مفتوحين في الفطار والغداء والعشاء، مفيش منه. الزبادي يكمل الدسم ولا لا؟ هو البطل مثلا الزبادي بتاعنا العادي بنشيل الوش بتاعه. احنا حتى الدهون اللي احنا الناس بتقولك نشيلها وتبقى خاليه الدسم دي، لا احنا محتاجينها الفيتامين ا وفيتامين د وفيتامين ك، اللي احنا بنسهلها على الناس ونقول ايه كلمه ايدك فيها الف وياء ودال وكاف. الفيتامين دي لا تمتص الا في وجود الدهون. الفيتامين دي لو نقصت هتعمل نزيف، هتعمل تشقق في البشره، هتعمل لها سقوط في الشعر، هتاثر على الهرمونات سواء بقى للبنات الهرمونات الانثويه ولخبطه في الدوره الشهريه، او بالنسبه للرجاله الهرمونات الذكريه. فلازم يكون في جزء من الدهون. اهم حاجه طبعا هي كده اوريدي في اخر اسبوعين دول زي ما انت قلت يا ساره، ان هي بتبقى في مشغوليات ومسؤوليات بتنزل تكمل الحاجات، فبتبتدي نفسها تتحرك مع طبعا المسكات الطبيعيه اللي بتاخدها. اكتر حاجه هتحافظ على نضاره البشره بتاعتها الفاكهه والحاجات اللي فيها محتوى ميه كتير. يعني كل انواع الفاكهه ولا في فاكهه معينه نقول عليها ممنوعات؟
مفيش امان، مفيش حاجه. ربنا بصراحه الجمال فاكهه الصيف. عايزه اقول لك على حاجه، ربنا سبحانه وتعالى بيخلق كل حاجه في الدنيا دي بقدر. يعني هو خلق فاكهه الصيف عشان عارف ان انت هتستفيد فيها بالوقت دوت. انت عايز حضرتك المانجا مثلا الناس كلها بتعشقها في الصيف، وربنا خلقها في الصيف. لو كلت مانجا في الصيف هتخسي، لو كلتها في الشتاء هتتخنق، لان المكمون الحراري في حاجه اسمها ايه السعرات، وفي حاجه طاقه كامنه جواها الحراريه. لو احنا خدناها في الشتاء هتتخنق وهترفع نسبه السعرات بتاعتها. لو خدناها في الصيف لا، ما ينفعش ان انت تحرمي حاجه ربنا خلقها. ربنا خالق كل حاجه في وقتها، كل حاجه من الجسم محتاجها في الوقت ده. ما ينفعش اقول لها ان انت ما تاكليش تين. التين ذكر بالاسم في القران طبعا، فاكيد ليه فوائد لا تعد ولا تحصى. حتى لو احنا عدينا بعض الفوائد منه لغايه لما نموت مش هنعرف ان يحصل حاجه ربنا عمل. الفاكهه والالبان والخضروات مفتوحه، بس هنقول مفتوحه انا بقول بس الخضروات مفتوحه، لكن الفاكهه بتميل على حسب كميه بقيه السعرات اللي هي هتاخدها حسب نوعيه الاكل. لازم يكون فيها المحتوى المائي كتير يعني. وفي حاجات اللي هي بتساعد على شد البشره طبعا، المحتوى البشري زي الخيار والفراوله. الكيوي والجوافه دي ما شاء الله، الجوافه دي فيها فيتامين سي كتير جدا. للاكل فقط يعني في بيحوروهم لماسكات وحاجات، لكن والله انت عارفه اي حاجه. ما هي البشره دي مرايه اللي جوه، فكل ما ترازيتي صح هتلاقي البشره كلها بقت كويسه. لكن انا دايما اقول لهم ايه، لو اي فاكهه عندك او اي خضار اعملي بيه ماسك. هتلاقي الجبين بس وش البيض هتلاقي وشها نور لان كلها فيها فيتامين سي، فبتحس ان البشره نورت بعديها. اي حاجه ان شاء الله ليمون بس على حسب نوع البشره، ما فيش منها مشكله خالص. عصير الطماطم نفسها، الطماطم دي فيها ماده اللايكوبين، الماده ديت مانعه للسرطان، بتفقد الشهيه شويه، بتحسن المناعه جدا، بتدي نضاره للبشره غير طبيعيه. سواء بقى الطماطم دي كلتيها طماطم، كلتيها عصير، كلتيها صلصه، بس مش صلصه مسبكه، الصلصه العاديه يعني ما فيهاش تقليه كتير يعني. دي من الحاجات المفيده جدا. الموز من الحاجات اللي هتمنع لها الاكتئاب والتوتر والقلق والعصبيه، بس ما اروحش اكل سلطه موز مثلا، هم موزتين 3 موزات في اليوم يعني. من الحاجات اللي هتقدم التوتر والقلق اللي بيبقى مصاحب الفتره دي، وهيحسن على الدوره الشهريه. يعني لو في اضطرابات، لان دايما مع القلق والتوتر بيحصل المشاكل اللي بتحصل معاها قبل الزواج يعني. وهيرفع مستوى الفيتامينز اللي عندها، وخاصه الفوليك اسيد اللي هو بيبقى مسؤول عن تكوين الخلايا العصبيه كمان في اثناء الجنين في اول 3 شهور. الناس زي ما بقول لك ما بيهمنيش اي شكل، يعني الشكل ده طبعا انا بقول لك كل واحده فيهم فرحه تبقى جميله. هي الفكره ان انت تبقى حافظ على الشكل الصحه نفسها والنضاره عشان الانتاج اللي هي، لان انت ما تضمنيش يعني ممكن من اول يوم يحدث ليها حمل. فالمشكله ما نخشش بقى في مشاكل كتير قوي. تسمعي ان بعض البنات اللي اتجوزت خاصه اللي بتبقى مش على بال كتير قوي العنيف قبل اول ما اتجوزت حمل حصل سقط متكرر. ايوه طبعا نتيجه نقص الفيتامينز اللي هي بتبقى عندها حاله الانيميا رهيبه. ليه؟ ده غير ان السقط نفسه او الاجهاض المتكرر ده بيزود الدنيا، عارفه تخش دايره مغلقه، بيزود الانيميا وبيزود نفس الناس الفيتامين. فعبال لما بتاخد فتره النقاهه بيبقى شكلها يعني تعبت واثرت على نفسها وصحه الجنين. طيب دكتورة امال، احنا برضو على النقيض، العروسة ساعات بتبقى متوترة جدا قبل الفرح لدرجة انها بتنسى تاكل وتنسى تشرب وتنسى تعمل كل حاجة، لدرجة انها بتفقد وزنها كتير جدا جدا. يعني مثلا بتبقى عاملة قياس الفستان الخاص بيها ومظبوط تماما، تيجي في ساعة الفرح تفاجئ ان الفستان اللي بيعانوا من النحافة دول بيبقى عندهم حاجة اسمها زي انوركسيا نيرفوزا، اللي هم بيرفضوا الاكل تماما من نتيجة اي قلق وتوتر. نتيجة القلق والتوتر دول حنوعين. هو الواحد هو بياكل كتير قوي لدرجه ان هو يقوم يرجع بعد الاكل، زي مرض اسمه البوليميا وكانت من اشهر الناس دي الاميره ديانا. لكن في ناس النقيض تماما اللي هم بيشتكوا من قلق والتوتر بيعمل معاهم سدت نفس خالص، لدرجه ان احنا في ناس بيحصل لها هبوط مفاجئ معلق لها محاليل. دي بتبقى حاله فيها حاله نفسيه متوتر شويه. احنا بعض الناس بعد ما بيتعالجوا من موضوع نقص الوزن والكلام ده بنستعين ببعض الاساتذه الاستشاريين الطب النفسي. يعني في ناس فعلا بيبقى محتاجه طب نفسي، والطب النفسي المشكله طبعا ايه يعني هو احنا مش مجانين يعني. زمان كان الواحد يستحي يقول لك ان انا ايه بتعامل مع دكتور نفسي، بالعكس احنا كلنا دلوقتي محتاجين ان احنا استشارات نفسيه في كل المجالات يعني. طب هل في اسلوب غذاء معين يخليها تحد من التوتر عندها؟ الاسلوب الصح دايما بيخلي الاعصاب تهدى، لان التوتر نفسه دلوقتي بيجي نتيجه ايه؟ نقص حاجات معينه، الحاجات اللي فيها دهون كتير والحاجات اللي فيها نشويات كتير والشوكولاته وزي ما قلنا الموز، دي من الحاجات اللي بتهدي الاعصاب جدا وبترفع المود، فبتمنع التوتر والقلق عندها يعني. من احسن حاجات طبعا التمر.
التمر باللبن ده من الحاجات، ورمضان البيضاء ده كل سنه التمر من الحاجات اللي بتمنع طبعا الانيميا، وبتمنع القلق، وبتمنع التوتر. التمر طبعا زي ما قلنا زي التين ذكر بالاسم في القران، ففي ده منجم من مناجم الطاقه والفيتامينز والاملاح المعدنيه، بيعالجها يعني بيفتح الشهيه كمان، وبيحسن موضوع الوزن والاكتئاب عندها والقلق والتوتر. هي المهم ان هي بس عارفه يبقى كل واحد مقتنع باللي هو بيعمله يعني فاهم. وبعدين النحافه دول بختهم بصراحه، لان هم كده كده هيتخانقوا مع الوقت، لما بيبقى معدل التمثيل الغذائي عندهم عالي نتيجه الحمل بقى والولاده وتقدم السن، بتلاقي بعد كده الجسم نفسه ملأ، يعني نسبه التمثيل الغذائي دي بتقل. دكتورة امال فتحي عبد العزيز، استشاري علاج السمنه والنحافه، احنا شاكرين جدا لوجود حضرتك معانا النهارده، واسفين جدا ان في اتصالات تليفونيه، لكن احنا وقت البرنامج مش هنسمح ان احنا ناخدهم، وبنتمنى ان شاء الله يكون في بينا مع حضرتك ان شاء الله لقاءات ثانيه. شكرا لك يا شكرا لك، كل سنه وانت طيبه. وتعالوا برضه مشاهدينا الاعزاء، احنا لسه موجودين معاكم في ريحانه ومع العروسه المصريه، وتعالوا بقى نشوف الفستان الابيض والطرحه وعرض ازياء جميل خاص للعروسه، سواء كانت يعني بالفعل لفرحها وكمان لما بعد الفرح. نشوفه ونرجع مرة تانية.